Tech News. Facebook veut avaler Internet، ولا ال cible الجديد المرة هذيا هو يوتيوب. في Tech News اليوم الحديث على الميزات الجديدة اللي لانسيتها شركة مارك زوكربيرغ مش تنافس يوتيوب في ال domaine نتاع الفيديو. ما عاد يخفى على حتى حد انه موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك عنده رغبة كبيرة مش يولي واحد من الاقطاب نتاع مجال الفيديو. من مده بدات في التوسع من خلال ادخال ميزات جديدة كيما ال nombre de vues وكيما l'activation automatique نتاع الفيديو في ال page d'accueil، بالاضافة لتصوير فيديوهات من qualité HD. اما الحكاية ما وقفتش غادي، حيث كشفت فيسبوك رسميا على البداية في تجريب ميزة جديدة مش تكون موجهة لمستخدمي l'application sur smartphone وكذلك ال version bureautique نتاع ال site. الميزة عبارة عن نظام يقترح مشاهده المزيد من الفيديوهات الاخرى بعد مشاهده فيديو معين، الشيء اللي يشبه برشا للي صاير في يوتيوب. De plus، il y aura une option تسمح بال sauvegarde instantanée نتاع فيديو معينة باش نعاودوا نتفرجوا فيها ultérieurement. En tout cas، هذا الكل يصب في ثنيه واحدة يحبوها المسؤولين تاع فيسبوك، توصل للسيطرة وفكين الصدارة من عند يوتيوب في ال domaine نتاع الفيديو. في انتظار نشوفوا شنو ال concurrence هذه مش تعطينا وشنو مش توصل. Tech News اليوم وفات، خالد يقول لكم تحياتي. Tech News. Tech News.